j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لا نوفيل فيديو سور ما شين نجاة شانيل. الا كنتو اول مره كتشاهدوا هاد لا فيديو هادي ما تنساوش كما العاده انكم تضغطوا على زر الاشتراك وكذلك على لا كلوش اللي حداه باش توصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو ديالي وتكونوا نتوما بارمي لي بروميير اللي كيتفرجوا في لا فيديو. الوغ صراحه هاد لا فيديو جات باغازار البنات، كنت غادي ندير واحد الوصفه، واحد الماسك الشعري، وفكرت قلت لي مالا ما نحطش الكاميرا ونصور لكم بارطاجي معكم هاد الوصفه هادي. فهذاك الشيء علاش ما تديوش على الحال البنات، راه الموت ديال البرد صراحه شتا من الصباح وهي كتصب ما حبساتش، واخا تلبسي ما عرفت اش. دابا كنهضر معكم وفمي كيخرج منه البخار، يعني راه واحد البرد ما شاء الله، والامطار حتى هي والشتا حتى هي من الصباح وهي كتصب. الله يجعلها امطار خير ان شاء الله. الوغ البنات غادي نبارطاجي معكم هاد الوصفه هذه اللي هي زوينه بزاف للشعر ومفيده، والمكونات ديالها بساطين، ويعني تقدروا غير ب5 دراهم تقداو المكونات ديال هاد الوصفه كامله وهانتوما مهلين في راسكم. وهاد المكونات اللي غادي نعطيكم البنات اللي غادي نحط في هاد الوصفه هذه مفيده جدا جدا للشعر. كما كتعرفوا في هاد المده هذه بزاف ديال الناس كيعانيو، ماشي في هاد المده يعني مشكل ديال الساعه هو التساقط ديال الشعر. يعني راه واخا ما عرفت واخا تكيسي على راسك باش ما كان ضروري كيكون هذاك التساقط ديال الشعر، كيعانيو منه بزاف ديال الناس. البنات غادي ندوز مباشره نوريكم المكونات ديال الوصفه باش بلا ما نعطلكم. المكون الاول غادي نحتاجو الحبه السوداء اولا حبه البركه، اللي ديجا هاد المكونات البنات ديجا هضرت لكم على المنافع ديالها يعني في وصفات اخرى، ولكن ماشي مشكل نقدر نذكر غير كان الوصفات اللي كنت هضرت لكم عليها ما كانتش ديال الشعر. فالحبه السوداء البنات زوينه بزاف، خصوصا الناس اللي عندهم مشاكل كبيره في الشعر ديالهم مثل الثعلبه مثل الصلع القامل يعني القشره. فالحبه السوداء خطيره لهاد المشاكل هادو، الله يحفظنا كاملين. المهم بالنسبه اليوم غادي نستعملوها في الوصفه ديالنا. علاش البنات؟ لانها كتقوي البصيلات ديال الشعر ديالنا. راه الشعر الصحي كيبدا من الجذور ديالو. الا ما كانش الا كان عندنا مشاكل ديال الفروه اولا مشاكل ديال يعني مشاكل من الجذور ديال الشعر ديالنا راه ما نقدروش نحصلوا على شعر صحي. فالحبه السوداء كتعالج هاد المشاكل هادو وكتقوي البصيلات ديال الشعر ديالنا، وكذلك كتحمي من التساقط ديال الشعر وكتعطي واحد اللمعان خطير للشعر. فهذا هو المكون الاول البنات. فغادي نحتاجو كما قلت لكم ملعقه صغيره تكون ما تكونش عامره. المكون الثاني غادي نحتاجو زريعه الكتان اولا بودره الكتان. حتى هي راه بزاف ديال الناس كيستخرجوا الجيل ديالها وكيستعملوه في وصفات للشعر اولا البشره، فهو خطير جدا بالنسبه للبشره، يعني كيقلل من ظهور التجاعيد غزال البنات. وبالنسبه للشعر حتى هو كيقوي البصيلات ديال الشعر، وخصوصا انه كيتوفر على بزاف ديال المكونات اللي كتغذي الشعر. يعني هو كيوفر زريعه الكتان كتوفر الغذاء اللي كتحتاج له الزغبه، وكيقلل كذلك من ظهور الشيب البنات اللي عندهم يعني بدا الشيب كيظهر لهم. فزريعه الكتان او بودره الكتان كتقلل من الظهور ديالو. يعني ما كنقصدش انه الا كان خارج ديجا راه غادي تحيدو او لا، مينو كتقلل من الظهور ديالو. وعاد ان زريعه الكتان معروفه انها كترطب الشعر وكتعطي يعني واحد الليونه وواحد اللمعان. فهذا بالنسبه لزريعه الكتان، هذا المكون الثاني. الو المكون الثالث ديالنا البنات، اسمحوا لي كاينه الشتا يعني قويه. الوغ المكون الثالث هو ناخذ بصيله صغيره. بزاف ديال الناس كذلك داروا في الوصفات ديالهم العصير ديال البصل للشعر. ففريمون البنات البصل خطير للشعر، خصوصا انه كيتوفر على ماده الكبريت اللي كتعطي واحد الصحه للبصيلات ديال الشعر. وكذلك كنعتذر على الضجيج. وكذلك البنات كتحمي الشعر من التكسر. كناخذوا البنات الخلاط ديالنا، كنحاولوا اننا ناخذوا البصل ديالنا، غادي نحاولوا اننا نحيدوا غير القشره الاولانيه اللي كتكون على برا، ونحيدوا له هذه كتكون فيها التراب وكيكونوا فيها الاوساخ. ففقط غير ديك القشره الرقيقه اللي كتكون في الفوق تقدروا تحيدوها غير بيديكم، يكفي البنات غير هكا. كديروها على 4 ديال لي مغسول بهذا الشكل هذا. كنضيفوا عليها البنات الحبه السوداء كما قلت لكم، وكنزيدوا كذلك زريعه الكتان.
فكناخذوا كويس ديال الماء سخون، يعني نخويو على هاد المكونات هادو على هاد الشكل هذا، تقريبا كميه هاد الكميه هادي. فهاد الماء سخون غادي نخليوه يعني ترقدوا فيه هاد المكونات هادو تقريبا واحد نص ساعه المكانه، وغادي نرجع نتلاقى بكم. فهذا هو الخليط ديالنا البنات. من بعد ما كنخليوه كينقد في الماء، كيرجع اللون ديالو بحال هكا، كيتغير شويه اللون ديالو. دابا غادي نطحنوه يعني باش كاع العناصر يندمجوا مع بعضياتهم اكثر، ونستافدوا من الماء ديال البصل كذلك اكثر. فالماء ديجا تقال قبيله، حيتاش لو جيل ديال زريعه الكتان طلق في الماء اللي كان سخون. فكنحصلوا البنات على هذا الشكل هذا الخليط ديالنا. غادي ناخذوه غادي نصفيوه باش نحيدو منه كاع دوك يعني الحبيبات ديال زريعه الكتان وديال الحبه السوداء، وكذلك البقايا ديال البصل اللي ما طحنوش. فكما قلت لكم كميه قليله البنات، غير اللي غادي نستعمل مره واحده لشعري، يعني ما كاينلاش انكم تحتفظوا بها او لا، يكفي انكم تقدوا اللي غادي يكفيكم الاستعمال واحد. بعد البنات حصلت على هذا الخليط هذا، شوفوا اللون ديالو، يعني واخا صراحه فيه ريحه البصل ولكن ما مجهداش بزاف، نظرا لان يعني رقدتها في الماء يكون سخون. فكناخذوا البخاخ كما كان بخاخ هادو البنات راه كيتباعوا واقيلا غير ب3 دراهم اولا 5 دراهم، يعني تقدروا تستعملوهم بزاف د الوصفات، ومن بعد الا ساليتو منهم غسلوهم واستعملوهم في وصفه اخرى، يعني ماشي مشكل، غير حاولوا انكم تبقاو تعقموهم. فكنديروا في القريعه ديالنا هذا الشكل هذا. فانا غادي نحطو على شعري البنات، غادي نبقى نديرو على شعري بهذه الطريقه هذه، وكنحاول اننا نديرو كميه ونديرو مساج الفروه ديال الراس ديالنا باش يدخلوا ليها المكونات جيدا، يعني وتستافد منهم الفروه ديال الشعر ديالنا. فهاد كما قلت لكم قبيله البنات، هاد المكونات كلهم كيقويو البصيلات ديال الشعر وكيعطيوها واحد الحيويه باش تعطينا زغبه يعني صحيه وما كتقصفش، وكذلك زغبه تكون قويه يعني من الجذور ديالها حتى الاطراف. فغادي نستمر بهذه الطريقه هذه على كاع الفروه ديال الراس ديالي، وغادي نخليها يا البنات تقريبا واحد نص ساعه قبل ما ندخل انني ندوش. ما فيها باس مره البنات يعني نديروا وصفات بحال هادو اللي هما بساط وما غاديش ياخذوا منا بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الوقت، يعني ساهلين جدا. ما حد كتوجدي كاع الحوايج اللي غادي يخصوك انك تدوشي، فما فيها باس ديريها وتستغلي داك الوقت، سهله بزاف ماهله. البنات غادي نستمر بهذه الطريقه هذه، غادي نديرها على الباقي ديال الشعر ديالي. وما تنساوش انكم ديروا مساج يعني غير بالاطراف ديال الاصابع ديالكم، مساج خفيف البنات ماشي بالاظافر، حاولوا غير بهذه البليصه هذه ديروا بها مساج لشعركم باش تحرك الدوره الدمويه وتعاونوا يعني باش يدخل المكونات والعناصر ديال هذا الماسك هذا البصيلات ديال الشعر ديالنا. فانا غادي نكمل باقي الشعر ديالي، غادي ندير كذلك الاطراف، ومن بعد غادي ندخل ندوش. هكا البنات وصلنا لنهايه هذا الفيديو هذا، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه اللي فريمون البنات صحيه بزاف للشعر وغادي تنفعكم، خصوصا الناس اللي عندهم تساقط ديال الشعر يعني كتير بزاف. فكتوقف التساقط ديال الشعر غادي تلاحظوا تدريجيا الشعر ديالكم غادي ينقص، ما غاديش يبقى يتساقط بكثره. فهكذا وصلنا لنهايه هذا الفيديو هذا، نتمنى تجربوا البنات هذه الوصفه هذه، وغادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله
في وصفه جديده او موضوع جديد. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام ديالي اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو في لاباغ دانفو. كوم دابيتود غتلقاوه في كاع لي فيديو ديالي دائما في لاباغ دانفو، كنحط لكم الرابط ديالو. غادي نقول لكم السلام عليكم حتى لا فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.